اول شيء اهلا وسهلا بكم. ثانيا، مجسر الدله اصبح يعني شيء افتتاحه يعني ماكو مصداقية بالافتتاح، على اساس يوم 1/10 ينفتح، ما انفتح الجسر، والاختناقات اللي دا تحصل بالمدينة كلها بسبب هذا الاختناق، وبي اكو بعض العيوب ترى بالمجسر. يعني ابسط شيء هاي المنهولات، المطبات الموجودة بالشارع، الشارع الموجود ما يوفي بالغرض الحقيقي، يعني هو حقيقة ومجسر عبء على المدينة احسن، مو صالح المدينه، لو نفق احسن من هذا. لك اشوف عينك هسه هذا الموجود. يعني انا رجال امي، لا مهندس ولا شيء، مجرد فلكه طب تكريت او يطلع لبغداد. هذا الجسر هسه تسخمني، هذا الجسر 3 امتار، عندك علم؟ تريلا ما تصعد عليه، انه يرتبط بذاك الجسر، الدق ذاك الجسر، فالسياره ترجع ماكو بيها الدوران. يعني مساحته تقريبا هو 6 امتار، الخطة مؤسسة مالته المخططة 6 امتار، لازم سيارتين تسع. ليش بس ذهاب؟ شلون ليش بس ذهاب؟ يعني سيارة ما يتسع اثنين، بس وحده. سببت ازدحامات كثيرة وخاصة مقابل الجراج، يعني كجراج هنا، وهذا الجسر يعني قالوا 1/10، ماكو هذا 1/10، ما بين كل شيء، فمسبب لنا ازدحام كثير، ازدحام مسبب لنا هذا الجسر، وخاصة طريق السوق هذا من السوق منا مسوينا كله رون واحد. فاحنا طالب افتح جسر ذاك الصفحة الثانية وفتح جسر ثاني، خفف من الازدحامات الخفيفة.